هذا الفيديو للناس اللي عندهم اكثر من 18 عام. هاد البوشيطه اللي كتشوف في يديا فيها مخدر اقل ما يقال عليه اوسخ ما كاين في المخدرات بشهاده الناس اللي تعاطاو ليه سنين. جوكر، انيبوس، كليوباترا واسماء اخرى كثيره ديال هذا الويل الكحل. في البوشيطه ديالو كيجيب لك الله انه بحال شي طابع عاديه، حتى هو كتبين عليه الدخان يقتل بحال كانهم كيبيعوا لك الكارو. كتشوفوا عن قرب كيجيب لك الله بحال شي نبته وكتقول مع راسك طبيعي، ولكن الحقيقه هو اوسخ ما كاين في الدروغ بشهاده الناس اللي تعاطاو ليه. هذا الويل هذا كيتصاوب في مختبرات كيميائيه بدون اي رقابه من الرقابات اللي كتكون نورمالمون في الدوايات، ومعروف بالقنب الهندي او الماريوانا الاصطناعيه. اكبر مشكل اللي خلاني ندير عليه هذا الريل انه كيتباع بواحد الطريقه شبه قانونيه وما كاين حتى شي صعوبه باش تلقاه وتوصل ليه. بعض الناس اللي سولتهم كيتعاطاو ليه قالوا لي كيلقاو في بعض الساكات وكيتليفرا بكل سهوله، وانا شخصيا جربت هذه الطريقه وموجود، وفيه اللايت الميديوم والسترونغ، والاثمنه ديالو ما بين 70 درهم حتى ل 200 درهم. الجزيئه المسؤوله على التبويقه في هذا العجب هذا هي الجي دبليو اش 018، واللي عندها تاثير مشابه لجزيئه التي اش سي اللي كاينه في القنب الهندي. وكاينين جزيئات اخرين اللي عندهم نفس التاثير وحتى هما كيتصاوبوا في المختبر بطريقه اصطناعيه، كيدير نوبه الهلع، تبويعه، لا دياري، كل شيء داك الويل الكحل اللي كاين في الحشيش ولكن مضاعف. والبليه ديالو حسب ما شفت روبورتاجات عليه دارهم قنوات وناس اللي جربوه تيقولوا باللي خيب وخنز من الهيروين والكوكايين. وللاسف في بعض الفيديوهات اللي شفت تيقولوا بعض الناس اللي تعاطاو ليه ادى بهم الانتحار والموت او انهم يتسببوا في اذى بالغ للناس اللي تعرفوا. وهذا الشيء كامل للاسف بزاف الشباب ما عارفينوش، فبغيت نعرف علاش هذا النوع ديال الدروغ متساهل معاه في المغرب وما كاينش المنع اللي كاين في الحشيش اللي هو طبيعي عليه. فهذا سؤال وميساج للمسؤولين باش يراقبوا ويزيروا بيع هذه المنتجات اللي كتدمر الشباب المغربي. بارطاجيو لعله يوصل الميساج. تهلا.